مطلوب ان هذا النظام يسقط. الصفاقه جاي عاوز يحكمنا لحد هنا. ده راجل اعمى تاريخيا يعني، ده راجل عاوز يقطم لقمه ويبلعها، لو بلعها هي تسد زوره وهتنقل عليه، بافتراض انه يقدر يعمل كده. جيشها العظيم وشعبها العظيم. ايه؟ ماذا تكون هذه الاسرائيل اذا جاءت تحاربنا؟ ما فيش سؤال اسمه هنقدر ندافع عن نفسنا ولا لا. هنقدر طبعا ندافع عن نفسنا، وهنقدر نسترد حقنا، وهنقدر ناخد بطار اخواتنا اللي بيدبحوهم كل يوم، وهنقدر نعوض خذلاننا لهم واحنا مش عارفين نشربهم ميه ولا ندخل لهم يعني دواء ولا اكل وهم متحاصرين. واذا جاءت الحرب فجايز ده هو المطهر اللي مصر محتاجاه الان بعد سنوات من الانكفاء والتكلس وتآكل الدور والفساد وتعفن الاشياء. الحروب في التاريخ تجلي الامم وتستنهض اروع ما فيها، ومصر بالذات جربت ده في تاريخها طويلا. فاذا اعتدي علينا احنا اكفاء للرد. امام هذا الافق المسدود والملغم، ما رأي حضرتك في صفقة الغاز بين مصر وإسرائيل؟ دي صفقة لا معنى لها أصلا. أعتقد أنها صفقة خاطئة تماما. خاطئة أولا لأن توقيتها مؤلم ومهين. يعني في الوقت اللي احنا بنطلب من العالم أنه يقاطع هذا الكيان اللي بيرتكب إبادة جماعية، بما في ذلك مقاطعته اقتصاديا وسياسيا، وبنطلب من مصر والدول اللي وقعت اتفاقات عربية أن ما لم تمزقها على الأقل تجمدها، من كامب ديفيد لحد إبراهام. في الوقت ده مصر توقع هذه الصفقة. التوقيت مهين. الأصل بقى في الأسباب. لماذا تضطر مصر أن تحتاج يعني غاز العدو؟ اولا كان عندنا اكتشافات هائله بشرنا بانها ستكفينا وتفيض ونصدر. فين؟ اين تبخرت؟ ولماذا انتقلنا فجاه الى الاحتياج؟ 2. طب احتاجنا بغض النظر عن الاسباب او الحيثيات التي اوصلتنا ان احنا محتاجين غاز. ليه اسرائيل هي اللي على جدول اعمالنا؟ هو الجزائر منتج عظيم للغاز وهي دولة عربية. تركيا تقدر تمدنا بغاز وهي دولة إسلامية. قطر يعني نيجي من الغرب كده، قطر من أكبر منتجي الغاز. ليه ما فكرناش في دولة يليق بمصر إنها تعمل علاقة اقتصادية بيها، سواء كانت الجزائر أو قطر دول عربية أو تركيا. ما اعرفش الإنتاج الإيراني من الغاز إيه؟ تضرر كثيرا يعني. شكله إيه؟ لكن إحنا عندنا بدائل إذا كنا عاوزين نستخدم غاز. وبالمناسبة إسرائيل ما هي بتاخد طاقة ما بتجيش تاخدها منه، بتروح تاخدها برضو يعني ايه من وسط اسيا، زي ما شفنا في الاتفاقيه الاخيره اللي اتعملت في باكو عشان يبدوا لهم خط غاز لحد اسرائيل. مصر محتاجه تفكر بقيمتها، ولما تفكر انها محتاجه غاز تعرف ان مصر اللي هي محتاجه غاز، مصر، فتشتريه من اللي يليق بمصر، مش تشتريه من سوق يحط من قدر مصر ومن قيمتها امام نفسها وامام عالمها العربي وامام شعبها. نروح لايران. هل حققت اسرائيل اهدافها في حرب ال11 يوم؟ هي اسرائيل كانت عاوزه ايه من ايران؟ كان عندها هدف رئيسي، اسقاط النظام في ايران. لان النظام في ايران بيعبر عن استقلال في القرار وخارج عن
التبعية لأمريكا وعداؤه للدولة المصطنعة دي اللي اسمها إسرائيل معلن وقاطع، ودعمه للمقاومة في كل محورها هو الدعم الرئيسي مالا وسلاحا وسياسة. فكان المطلوب ان هذا الدور المستقل لإيران المتمرد على الخضوع للتبعية الأمريكية والمعادي بجلاء للاحتلال الإسرائيلي، مطلوب ان هذا النظام يسقط. انتهت حرب ال 12 يوم والنظام أكثر ثباتا لأنه استطاع أن يواجه، ولأن قواه المعارضة التي تستحق التحية مش بس النظام أثبتت حس بيبان في الدول العريقة اللي زي إيران واللي مصر نموذج عظيم لها. المعارضة وقت ما الوطن يتعرض لتهديد خارجي مع النظام الذي تعارضه أكثر من الموالاة لهذا النظام. ده شفناه في إيران. فإسرائيل فشلت فشل ذريع في هجومها اللي أمريكا شاركت فيه مش بس دعمته على إيران. هل حضرتك تتوقع جولة جديدة؟ نعم أكيد. هل يكون بنفس قواعد الاشتباك المحكوم إذا جاز التعبير أو نعم. المرسوم سلفا يعني؟ أعتقد إن في غرور وغطرسة عند العدو الصهيوني، وفي دعم غير مسبوق من إدارة ترامب، وفي وهم بقى دلوقتي قادر على إنه يطلع من المضمر إلى المعلن لما نتنياهو اتكلم عن إسرائيل الكبرى. فإذا كان هو من الصفاقة بحيث يقول أنا متوحد روحيا مع حلم إسرائيل الكبرى ومهمتي أن أحققه، الكلام ده معناه إيه؟ إنه هيجي ياخد ميدان التحرير، لأن إسرائيل الكبرى دي من النيل للفرات. فما هو يوصل للنيل هيبقوا بتوع الجيزة بقى هم اللي هيتولوا المقاومة، إنما اللي على خط القاهرة من بعد ما تعدي كوبري قصر النيل نتنياهو جاي عاوز يعني الصفاقة جاي عاوز يحكمنا لحد هنا. يعني أنا قاعد معاك هنا هنبقى احنا تحت الاحتلال. هذه الدرجة من العمى، ده راجل أعمى تاريخيا يعني، ومن الوهم. إذا كان استبد بيه لهذه الدرجة فمن الطبيعي أن يقول لك لا، إيران فشلت في إسقاط نظامها، لسه بتقول عاوزة خاصة بالأورانيوم، لسه بتقول أنا بدعم فلسطين وعاوزة أحررها، لسه بتحلم بالصلاة في القدس، فيضربها تاني. ما شكل قاعدة الاشتباك؟ ده أمر لا أستطيع أن أتنبأ به، بس كل ما أعتقده في الحروب التي دارت والتي ستدور إنها ستنتهي دائما بانكسار إرادة إسرائيل في تحقيق مشاريعها. بتتكلم كتير جدا إسرائيل الكبرى والشرق الأوسط الجديد والإطاحة بنظام إيران، وهمد من النيل للفرات. يعني الراجل ده عاوز ياخد كل فلسطين وكل لبنان وكل سوريا وكل الأردن وتلت العراق وتلت السعودية ويوصل للكويت، وطبعا هياخد أكتر من تلت مصر لأنه هيجي من سينا لحد إيه؟ التحرير. طيب يا حبيبي تعالى بقى كده ده راجل عاوز يقطم لقمة ويبلعها، لو بلعها هي تسد زوره وهتقن عليه، بافتراضه انه يقدر يعمل كده. مش هيقدر. كل ما ستخوضه اسرائيل من حروب لن تتمكن من ان تحقق اهدافها السياسيه منه. اذا كان قاعده سنتين على الكام كيلو متر اللي اسمهم غزه بال2.3 بطل وبطله متصدين له حتى الان ومدوخينه، ولسه بادئ يعمل مشاريع جديده لا اللي كان يدخل غزه. عاوز هو يفرض هيمنته على هذه المساحه الشاسعه، اولا من الشعب، ثانيا من الارض، ويظن ان هو هيقدر يعني يمشي كالسكين في الجبن زي ما بيقولوا. هينكسر ويا ريته يعمل كده. وانكساره الاكبر هيبقى على ايد مصر، على ايد شعب مصر وجيش مصر. ده اللي هيعيد تعديل رسم الخرائط وتصحيح الموازين
في الوطن العربي وفي هذا الإقليم من العالم. نروح للبنان. امبارح قائد الجيش عرض خطة نزل سلاح حزب الله. الحقيقة ان هو يعني ربطها بمد نفوذ الجيش في الجنوب وشرطها بضرورة الانسحاب الإسرائيلي بشكل أو بآخر يعني. هل حضرتك تتوقع نجاح هذه الخطة بمراحلها؟ هل مثلا ممكن نشوف حزب الله هو كان أقوى قوة غير نظامية قبل 7 أكتوبر، ممكن نشوف مجرد حزب سياسي؟ اللي تم امبارح في مجلس الوزراء وزن الدنيا شوية، يعني اتزنت الدنيا في لبنان لأنها كانت مستعرة وتوشك على الانفجار. الأكيد بعد جلسة امبارح إن مفيش فرصة لانفجار داخلي أو لحرب أهلية جديدة. في معالجة فيها قدر من الحكمة، لأن في كلام عن نزع سلاح حزب الله مشروط زي ما أنت قدمت في سؤالك بإنهاء الاحتلال وعودة الأسرى والدخول على الإعمار. ده كلام حزب الله، يعني حزب الله نفسه خطابه كان كده. احنا مستعدين للحديث عن السلاح في إطار استراتيجية أمن وطني لبناني، بس بعد ما ينسحب العدو نسترد الأرض وأسرانا وندخل على الإعمار. أنا اللي شايفه إن لا توجد قوة في لبنان تستطيع أن تكره حزب الله على تسليم سلاحه، وحزب الله لن يسلم سلاحه، والجيش لا يستطيع أن ينزع سلاح حزب الله بالقوة ولا أحد غيره، لا الجيش ولا غيره. وغيره ده ما تقصد بهم برضو بعض من يمتلكون السلاح في لبنان لكن معادين لحزب الله. فاللي ممكن يتم في هذه الحالة هو عدوان صهيوني جديد، وسينكسر زي ما انكسر العدوان اللي فات، لأن الصهاينة قعدوا ما عرفوش يتقدموا أمام حزب الله ولا نزعوا سلاحه. كل ما ينزع من سلاح حزب الله الآن نزع بإرادة حزب الله في الجنوب نتيجة موافقته على اتفاق وقف إطلاق النار. أما تجريد حزب الله من سلاحه كمقاومة أو تجريد حماس كمقاومة، أولا أنا ضد هذا من حيث المبدأ. مفيش بلد معرض للاحتلال الأجنبي يتحدث عن نزع سلاح مواطنيه إذا كانوا بيتصدوا بهذا السلاح للاحتلال. ده في القانون الدولي مشروع أصلا، مقاومة الاحتلال بالسلاح. نمرة 2، المزاج حتى اللبناني دلوقتي مختلف. يعني بعض غلاة المطالبين بنزع سلاح حزب الله استفاقوا على أنهم ممكن يكونوا معرضين، لأن ممكن يواجهوا نوع من أنواع الهيمنة التي تفرض عليهم بالسلاح من جماعات متطرفة في سوريا. فبقى المسيحيين اللي بيقولوا انزعوا سلاح حزب الله خايفين بعد الجماعات الجهادية السورية الآن تخترق لبنان لتضعهم تحت سطوتها. بقول طب خلوا سلاح حزب الله يدافع عنا. في مزايكو. خلاصة هذا الأمر في اعتقادي أن لن ينزع سلاح حزب الله إلا في إطار تصور وطني لبناني أرجو أن لبنان كلها تتجه إليه. الاستراتيجية دفاعية وطنية تتأسس على الاستفادة من سلاح حزب الله في تقوية الجيش. اللي عاوزين يلموا السلاح عاوزين يلموه عشان يحرقوه، مش عشان الجيش اللبناني يعني يضيفوا إلى عتاده أو يقوي به قدرته على مواجهة العدو الإسرائيلي. إذا تم انسحاب إسرائيلي يمكن أن ينفتح أفق لطريقة لإدارة السلاح. أما فكرة نزع السلاح بالطريقة التي بنسمع يعني بها في الفترة اللي فاتت على ضوء مذكرة براك أو يعني الشروط الأمريكية، فلن يتم الخضوع لها لا من قبل حزب الله. ولبنان الآن الرسمي عمليا يعطي للأمريكان وإسرائيل إجابة تقول إنه هو
بيقول لهم نعم، وإدارة على الأرض تقول لهم عمليا لا. لا أنا عندي سؤال يا أستاذ حمدين عن الموقف الشعبي العربي. يعني في تغييب، يعني ما اعرفش هو غياب ولا تغييب للحراك والتأثير الشعبي اللي كنا بنشوفه دايما فيما يتعلق بالقضية الفلسطينية. يعني ده في تقدير حضرتك راجع لإيه؟ شوف، ما فيش غياب خالص شعبي عربي. في حضور هائل من المحيط للخليج لغزة في ضمير حتى الأطفال العرب، وانت بتشوفه وانا وانت. صحيح. اللي قادوا المقاطعة أثناء طوفان الأقصى. أيوة. لسه يوسف لحد دلوقتي بيقول لي عاوز أجيب بيتزا، فقلت له في عرض من محل مش عارف إيه دومينو، قال لا دومينو دي مقاطعة. أيوة. أنا ما أعرفش إيه المقاطعة ولا مفيش مقاطعة. أيوة. بص، الحضور الفلسطيني في الضمير العربي والوعي العربي حتى في أجيال ما كانتش كده من العرب، الأجيال الأحدث، أعظم ما يكون. الحركة الشعبية في الشارع هي اللي ممكن يسري عليها إنها غائبة، وهي غائبة قمعا ومنعا بسبب غياب الديمقراطية. النظام الرسمي العربي خذل غزة، وكان في إيده أن يعوض الخذلان بأن يسمح لجماهيره بأن تعبر عن مكنونها. لكن لأن كثير من الأنظمة الحكم العربية تخشى من شعوبها، فهي لم تسمح لها بهذه الحركة. ده عيب في مين بقى؟ ده عيب حكام، مش عيب شعب، وعيب نخب وقيادات وأحزاب لم تتمكن من اقتراح أساليب للتعبير تمكن الشعب من المشاركة فيها. لكن حتى هذه النخب هي وضع في اعتبارها شيء مهم ينبغي في هذا السياق ننتبه له. كتير من النخب العربية المؤمنة بقضية فلسطين جدا وبالشعب جدا، ولها موقف معارض تماما من أنظمة الحكم العربية، تعلم أن المعركة الرئيسية مع العدو الصهيوني، ولا تريد أن تجر نفسها أو تجر جماهيرها لمعركة جانبية مع أنظمة الحكم العربية. وأنا رأيي دي فيه قدر من الرشد ينبغي أن يدرك ويقدر، لكن هو في نفس الوقت بيؤدي إلى خفض الأداء الحركي للجماهير العربية في الشارع. إذا أتيح لهذه الجماهير درجة من الوفاق مع سلطتها أو أن تطمئن سلطتها لها، هنرى ما نراه في العالم كله أضعاف مضاعفة في مدن وقرى ناهيك عن عواصم العرب. والنموذج موجود، هو الملايين اللي بتطلع في اليمن دي، هل لأن الشعب في مصر أو في المغرب أو في الجزيرة العربية ما عندوش نفس المشاعر تجاه فلسطين؟ عنده نفس المشاعر، بس هو طلع هناك لأن السلطة التي تحكم منحازة، فتح الباب للجماهير ومحتاجاها، فبتلاقيها. المغرب فيها حراك جماهيري عظيم. الأردن شهدت مساحات منتزعة. صحيح. يعني وبتضيق. تونس